السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحبايب ديالي، كيف عاملين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مزيان. نتمنى من الله سبحانه وتعالى انكم تكونوا كتشوفوا هذا الفيديو وانتم في اتم الصحة والعافيه. مرحبا بكم، نتوما دابا كتشوفوا قناة مغتربه في اسبانيا، فاطمة الشاونيه. نتمنى انكم تكونوا كتستافدوا شوية من القناه. وهنايا بعض المقاطع فقط اللي صورت لكم مني كنت في العطلة الصيفية في المغرب، وما كتبش انني يعني نشر لكم وانا في المغرب، حيت الانترنت عندنا ضعيفة بزاف في البلاد. فلهذا كنت محتفظة بهاد الفيديوهات هذه كاملة حتى جيت للدار، ودابا عاد كيكتب باش ننزل لكم. ان شاء الله يا ربي تكونوا كتستمتعوا. انا فقط بغيت نشارك معكم يعني بعض اليوميات اللي كنت كنقضيها، وبعض الاوقات او بعض اللحظات اللي كنت كنقضيها رفقه العائلة ديالي في البلاد في المغرب. انا بنت الدوار وهذا صراحة فخر لي، يعني ماشي كنحشم من الاصل ديالي ولا شي حاجة. بنت الدوار، بنت الجبل. فالحمد لله، اللهم لك الحمد عليها نعمه. صراحة توحشت بزاف من المغرب. كنشوف معكم هذا الفيديو وكنتشهى انني ما كرهتش ندخل دابا ونمشي نعاود نرجع نجلس شوية في الدوار عاود تنشبع. واخا تجلس شحال ما جلستي ما كتشبعش منه. شكون بحالي اللي كيعجبو يمشي للمغرب ويمشي للبلاد ما يبقاش في المدينة؟ هنايا في هذا الفيديو هدايا الحبيب ديالي ان شاء الله غتشوفوا كيفاش كيطيبوا الخبز في البلاد. الصراحة كاينه واحد المعاناة ماشي بحالنا حنايا، عندنا العجانه، عندنا الفران الضو، كتكي على البطونه كتعجن لك، تكي على البطونه كيسخن الفران. هما مساكن اللهم دلكو الحمد لله كلشي عندهم بالاجر، الله يسمح لنا منهم يا ربي امين. والله العظيم ملي كنت في البلاد وانا كل مرة نقول مرات لوسي الله يسمح لنا منك، الله يسمح لنا منك، معذبينك معانا، الله يجازيها عنا خير الجزاء يا ربي امين. الفيديو راه كيشرح راسو بلا ما نبقى نقوي عليكم بزاف في الهضرة، غير فقط الناس اللي ما عمرهم اللي اول مرة كيشوفوا القناة ما تنساوش انكم تشتركوا وتفعلوا زر الجرس باش يبقى يوصلكم ان شاء الله كل جديد، وهذا فضلا وليس امرا. اما نتوما اللي معايا من بداية القناة فما تنساوش انكم مني تشاهدوا الفيديو تحطوا واحد لايك وواحد تعليق جميل بحالكم. ربي يجازيكم خير الجزاء على كلامكم الطيب وعلى التحفيزات والتشجيعات ديالكم. وان شاء الله عما قريب نرجع معكم للروتينات ديالنا وحسن التدبير والاقتصاد، الفيديوهات اللي كيعجبوكم بزاف اللي كيحمسوكم ان شاء الله يا رب. غير نسالي هاد المقاطع وهنا معاكم. ماشي هكا. بعد. عمي. فين التليفون ديالك نشوف؟ هذه برا. وخلينا بصرنا هذا. عزيزتي. يقول لك في الأرض العتمة. إلا أزيد أما يتحضر أمرت عني ماما لا تحضر. التادو ماما، هذه التادو. هيدا أخنا نحن الولد. شوف هو الشيء. طب امسح الكاميرا ضبها بلا. نتمنى انكم تكونوا كتستمتعوا بهذا الفيديو، بهذه اللحظات كيف ما انا صراحة كنستمتع بهم. خليت لكم الفيديو عفوي بالصوت ديالو الحقيقي، ما بغيتش نخبع الصوت اللي فيه او لا نبقى نقطع في المونتاج ولا شي حاجة. حنايا عفويين وكنبغي كلشي يكون عفوي باش يوصل لكم هيدا حتى نتوما، بالخصوص حنا المغتربين كنتوحشوا من هاد الفيديوهات وهاد الاجواء بحال هادي. حنا كنضحكوا على ديك الكحاحه، حنا كنقولوا لها ديك الخبيزه الصغيرة كنقولوا لها الكحاحه، مشات ترميها في الفران وهي طيح لها. ما شاء الله، الله يعطيك الصحة فاطمة الزهراء، تبارك الله عليك اختي حادق. كنهضرش يا البنات عليا، كنهضر على مرات لوسي حتى هي تبارك الله سميتها فاطمة الزهراء. المهم هنايا شفتوني انا هزه ديك الفلفل وديك الصينية في يدي ياك. المهم هنايا جباله، نهار اللي غنحميو فيه الخبز كيكون عندنا الغدا هو الفلفل والبرانيه والبطاطا مشوية في الفران و sauce tomate. هذا هو الغدا اللي كيكون موحد عند الغالبية، غدا خفيف ظريف وتبارك الله كلشي من الارض. الخبز ما شاء الله د الزرع، والفلفل والبرانيه والبطاطا ومطيشه كاملين تبارك الله حتى هما من الارض، حتى هما من الغرسه اللي كنت صورت لكم وحطيت لكم في الفيديو البارح. الله يعطيك الصحة ما شاء الله تبارك الله. هاد الخبز كيفاش هي كتشهي. وهنا كيكون الفيديو ديالنا قرب يتسالى، وما بقى لي غير نقول لكم فرجه ممتعة، وما تنساونيش من اللايكات، وما تنساوش انكم تدعيو مع مرات لوسي، ربي يبارك لها في الصحة ديالها، في والديها، في راجلها، في بنها، ويرزقها الذرية الصالحة يا ربي امين. الله يجازيك عنا كل الخير فاطمة، وربي يسمح لنا منك وان شاء الله نتلاقاو العام الماجي. تهلاو في راسكم الحبايب ديالي.